حلوه. شو بساعة بينما جاء. حلوه. اليوم جلسه ثانيه، الشعري تشوفون التغيير 100%. طلع عنده شعر، حتى انا راح اسوي. يشوفوا الشعر طلع براسك، شوف حتى منه طلع. زوديني شويه. هو شنو هو زودك؟ ها. طرشي هو؟ راح تصير ملك جمال جمال العراق. انت بس احلف لك حفلة. خلي حلفها هي. فيك خايف؟ حلو، اصبر على مره. ايش فيه؟ مصدوم يا. نعلى على الحلاوه. ما يرحم، لازم يومين. تمام. هسه راح نشتغل الجلسة الثانية. هم زين، هو حتى ما اسبح. هسه صرت تخبل. صدق؟ بعد ما بيك اي عيوب. يعني نروح اخطب؟ روح اخطب يلا، وانا بظهرك. يلا. مش منتظر، كلنا بظهرك. بعدك ما دق الباب راح تقول موافقه. المرة؟ صدقني، ايه. هاي كلها على مودك من هسه، كلها على مودك. شو عينك؟ على مود خطيبتي راح اخطبها. حلوه. شو بساعة بينما جاء، حتى ما صار لها ساعة. دكتوره، شو مناسبة النتيجة هاي؟ اي، نتيجة فورية مالت النظارة اكيد. الف عافية. الله يعافيك. عجبتك؟ اي كلش والله.